كيفاش نصوب فاكتور بهذا الشكل هذا مصمم بشكل جيد بي دي اف بضغطة زر واحدة عن طريق جوجل شيت. الطريقة افونسي شوية ولكن غنشرح لكم بشكل مبسط، بالتالي تولي سهلة. بكليك واحدة تنحصل على دي فاكتور فورم بي دي اف، اكستنسيون بي دي اف. بكليك واحدة شحال ما كان عندك ديال لي فاكتور ولا الانفويس، فبكليك واحدة تحصل على الانفويس ديالك بهذا الشكل هذا، مصممين بشكل جيد ورائع جدا. فإلا كنتو اول مره غادي تشوفوا لي فيديو ديالنا، فما تنساش سبسكرايب لاشين باش يوصلك الجديد، ولايك ضروري ضروري الاخوان. على قبل الالغوريثم ديال اليوتيوب، الا عندك شي سؤال خليه في الكومونتير، وما تنساش تبارطاجي مع صحابك باش تعمل فائده. و يلا ليتس جو نشوفوا كيفاش غادي نقادو هاد الفاكتور هذا بهذا الشكل هذا اللي وريت لكم. هاي ما تنساوش تلايكيو لاباج ديالنا في الفيسبوك وتابوناو عندنا في لاشين يوتيوب. ميرسي، شكرا. نتمنى تكونوا بخير على خير. رجعنا لكم في فيديو جديد، معلومات جديدة وحصرية كيف ما ديما، كيف ما ولفناكم. هاد المرة غادي نصوبو انفويس جينيراتور او بيان جينيراتور ديال الانفويس ديال لي فاكتور او الفواتير. فإلا كنتي كدير التجارة الإلكترونية أو ليفرور أو وكتحتاج الفواتير بشكل أوتوماتيكي باش تطبعهم، فهنا إلا كنتي كدير التجارة الإلكترونية مثلا دي كوموند ديجا كونفيرمي، فكنكوبيوهم وتنحطوهم في داتا سورس، ومن بعد في الانفويس جينيراتور تنديرو الكرياسيون ديال الفاكتور. فوالا شنو غادي نحتاجو شيت غادي تسمى انفويس جينيراتور اولا فاكتور اولا كرياسيون دي فاكتور اولا الفواتير، سمى كيف ما بغيتي. وغادي نحتاجو دوسي ولا فولدر غادي نديرو في الدرايف ديالك، كلكم باش تعرفوا تدخلوا لجوجل درايف. غادي تسمي فاكتور مثلا بي دي اف ولا انفويسز بي دي اف، وغادي وسط من هاد الفولدر غادي تكري جوج ديال الفولدر اخرين بطريقه راه سهله. كدير اد نيو فولدر وكتسميه بي دي افس ولا تامب فايلز وكدير كرييت. فوالا ديجا انا كرييتهم صوبتهم باش ما نطولش الفيديو. فالاغلبيه ديال لي فيديو ولا رديت البال طوال بزاف، ففي هاد السلاسل الجداد ان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو قصار، وبالتالي حاولت نوجد مسائل قبل حتىش مسائل افونسي شويه وكومبليكي، فنحاول نبسط اكتر. فتبعوا معايا وركزوا معايا الاخوان. في المراحل اللي جايين قلنا غادي نكريو جوج ديال لي دوسي داخل هاد الدوسي هذا اللي تنخدمو فيه، وغادي نكريو تمبليت. هاد التمبليت ساهله، كندير جوجل دوك بلانك دوكيمنت المقابل ديال الوورد في الميكروسوفت اوفيس، هي اونلاين. هنا تتفنن في الفاكتور ديالك في التمبليت كيف ما بغيتي، فكتحاول ديزاينيها بالشكل اللي بغيتي. هنا نسميوها تمبليت مثلا، تمبليت كتعطيها اسم و ابخي راه ديزاينيها وتحط المحتوى. غنوريكم ديجا وحده ديجا ديزاينيتها قبل، هي هادي اللي نخدمو بها فاكتور. هنا سنحط لا دات كوموند، من بعد نشرح لكم هادوك كيفاش غادي نحطوهم هنا، هاد الايديز.
اللي مهم هو كديزايني هادشي اللي واضح باين، طابلو تحط فيه ديسكريبسيون ديال البرودوي و شيبين كوست، برايس، كوانتيتي، الطاكس، و كان زيرو راه يكون زيرو، توتال شارج، لوغو الا كان عندك كاشني ديجا كاشني موجود ف ساهل باش تسكانيه وتحطو في التمبليت ديالك على شكل فوطو، وحتى لا سيناتور حتى هي الا كانت تقدر تسكانيها وتحط على شكل فوطو. هذا جاست ديمو. وهنا في التحت ديال لاباج تحط المعلومات الخاصة بك العامة ديال لونتربريز ديالك، التليفون، الايميل، الويب سايت، و جملة vous remercie مثلا شوبيا vous remercie pour votre achat sur notre boutique en ligne. فوالا كديزايني التمبليت ديالك بهذا الشكل هذا. هادو قلنا الايديز غادي نجيبو من واحد الكود. هو لي افونسي غادي نحاول نشرح لكم، ديجا كتبتو وغادي نشرح لكم بالتفصيل كل حاجه كيفاش تقدر تبدلها وكيفاش تقادها. فوالا هنا ديجا انا صوبت واحد اخر. نحاول نبدا دو ا زيرو باش تفهموا معايا كيفاش داير الكود. نمسحو هادي. دونك قلنا كنحتاجو بي دي اف دوسي و بي دي اف ديال تامب فايلز. نسميو هاد السميات، حاولوا تحافظوا عليهم ولا بدلهم فهذا شغلك، خد اللي بغيتي. فوالا 3 المسائل ضروري. وقلنا الداتا سورس فين تنحطو الداتا. اولا تنديزاينيها بهذا الشكل، انت على حساب لي فاريابل اللي عندك هنايا حط الشكل اللي بغيتي، سمي الاسماء اللي بغيتي. ولكن ابخي شنو نديرو؟ ردوا معايا البال دابا. هادشي افونسي شويه اللي غادي ندخلو ليه دابا، فبعيد تقريبا على هذا. فغنمشيو للكود سكريبت اديتور ديال جوجل شيت. فوالا سكريبت اديتور. تنحاول نكري واحد الانفويس جينيراتور. في الاول ما تيعطيكش هكا ديريكتومون، تيعطيك تكري دو ا زيرو فايل سكريبت سميوه مثلا انفويس جينيراتور. فاكتور مثلا فاكتور. ونحطو الفونكسيون ديالنا. فونكسيون ديجا حطيت انا، كتبت الكود كله هو هنا. نحاول ندير كونترول ا سيليكسيوني كلشي، كونترول سي، كونترول في. فوالا دابا هنا تبعوا معايا مزيان وركزوا مزيان. فالفونكسيون كتكتب بهذا الشكل. اولا فونكسيون ديال create bulk PDFs. فالكونستانت الاول دوكيمون فايل اللي كاين في الدرايف، نقولوا ليه يجيب لينا get file by id اللي هو هذا خاص بالدوكيمون. الدوكيمون هادي ديال هذا الفايل وهادو الفولدر. هذا الفايل ديال هاد التمبليت اللي هو هذا الاي دي وهذا. حتى لهنا كندير كوبي وكندير كولي. الاي دي الخاص بك انت هو هذا، خاص بالتمبليت ديالنا. ثم عندنا تامب فولدر اللي كاين في الدرايف، وهذا فولدر كنقولوا ليه جيب لينا get folder by id. تنعيطوا ليه بهذا الاي دي هذا ديال هذا الفولدر، هذا خاص ب
تمبليت فولدر. هذا نحلها بهذا الشكل هذا، نكوبي هاد الاي دي هذا، كوبي نكوليه هنا. كتغومبلاسي هادشي جوست تغومبلاسي. انا ديجا وجدت ليك هاد السكريبت هذا، غادي نحطو لتحت باش تيليشارجيو. ومن بعد غادي نتبدلو كيف تنشرح لكم دابا. وكل حاجه غادي تعرفوا، واخا ما تكونش تفهم في الكود ديال HTML ولا لي سكريبت، ف جيست تتبع معايا. انا تنبسط لك الامور باش تبان الامور سهله. فوالا بقى لنا البي دي اف فولدر اللي هو هاد البي دي افس هذا. هنا فين تيتجمعوا لنا البي دي افس اللي تنكريو. هنا الفولدر كنا الاي دي خاص غير حتى لهنا، شرح عندها سلاش هادي كوبي، كنجي كنكوليه هنا اللي هو هذا، كتغومبلاصي. فوالا كنقول لي جيب لنا عاوتاني الكونستانت الاخرى اللي غادي نخدمو عليها، هي الكورنت شيت، يعني هاد الشيت هادي اللي خدامين عليها. وكنقولوا ليه سبريد شيت اب جيت اكتيف سبريد شيت، ويجيب لنا هاد الاكتيف هادي بهاد السمية باي نيم، ماشي بالاي دي ولكن باي نيم. الانفويس جينيراتور اللي هي نفس هاد السمية هادي، الا نتا سميتيها فاكتور راه تبدل هادي بفاكتور. الكونستانت الخامسة داتا الكورنت شيت جيت رانش تاني، والاول كورنت شيت جيت لاست راو ناقص واحد 12 راو جيت ديسبلاي فاليوز. شنو تتعني هادي؟ تتعني انه الداتا اللي غادي نخدمو عليها اللي غادي يجيب من هذيك الكورنت شيت اللي هي الانفويس جينيراتور، غيبدا لنا من الرانج الثاني، و عندنا الثاني والاول تنحيدو ويجيب لنا لاست راو الكورنت شيت لاست راو، نمشي حتى لاست راو، خليو خاوي هنايا اونت بارونتيز باش يمشي حتى الاخر، حتى شحال ما بغينا حنا ديال الداتا. وهنا 12 انفورماسيون، يعني عندي 12 راو اللي هما هادو: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 اللي هما هادو الداتا الاساسيه اللي تنخدم عليها، اللي عتبان عندي في الانفويس. وكيبدا من الرانج الثاني من هنا من جوج، كيبدا من الكولون واحد وكيمشي من جوج حتى ل 12. هذا هو اللي تتعني هاد الجمله هادي الفاليوز ديال هاد الكونستانت داتا. الا كان شي فوت في هادوك 12 تيعطيني ايرور داتا فور ايتش راو تراي. شنو خصو يجيب؟ غادي يجيب لنا كرييت بي دي اف، غادي يكري لنا بي دي اف من راو 0 حتى الراو 11. علاش هنا 12 راو وهنا 11؟ هذا متيتحسبش واحد، هما في العدد 12 ولكن في الترتيب هذا كيتحسب 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هذا كيبدا A0. هذا علاش هنايا عندي من الراو 0 حتى الراو 11. الراو هما هادو لي كولون، ولي لين هما رانج. وكان الراو كنقولوا ليه مني كخينا البي دي اف يحط لنا هاد الفاليوز هادو اللي كاين في هادوك الراو ابتداء من الثاني الرانج الثاني، ويسمي لنا البي دي اف، يعطيه السميه ديال 3 و1
3 1 هذا 0 1 2 3 0 1 2 3. يعني بغيت انا السمية ديال البي دي اف مني تكريا مني تصوب ياخد هاد الاسم هذا، الرقم ديال الاي دي والاسم الكامل. يعني كل بي دي اف باش نمشي ليهم انا ديريكت ونعرف ديال كل واحد اللي غادي نطبع، فانا تينفعني انا ناخد المعلومة ديال واحد وديال 3. هذا علاش كاين هنا 3 عاش بدا هي الاولى، يعني السمية والكنية ولا الاسم واللقب، ثم واحد اللي هو الاي دي. الا انت بغيتي التاريخ غادي دير 0 هنا ويعطيك الاسم مناسب مع التاريخ، وهكذا تبدل بين هذا وهذا باش تتحكم في الاسم ديال البي دي اف. كنقول دوك فايل يمشي للتمبليت فولدر ويكري لنا بي دي اف فولدر، وفي البي دي اف فولدر يكري لنا بي دي اف في البي دي اف فولدر. دونك من يجيب هاد الداتا هادي تيجيبها من هنا، تيجيبها من هاد التمبليت هادي اللي كاينه في هاد الفولدر هذا ديال التمبليت، وهنا غادي يكري لنا بي دي افس. هذا اللي تعني هاد الكتابه هادي كلها. الا ما كانش فتعطيني ايرور في هنايا، في ايرور هذا على زدنا هاد ايرورز تعطيني فيلد، سوري تعطيني فيلد، تكتب لنا فيلد هنايا. الا كانت شي معلومه غلطه ولا شي مشكل كاين في السكريبت ولا هذا ما تكريهمش البي دي اف تعطيك فيلد بانه المعلومات ما صحاحش ولا كاين شي مشكل. هذا علاش هنا خلينا هاد الكولون خاوي، ولكن في حالة كانت مشكل تكتب لنا فيلد. هذا اللي تعني هاد الكتابه هادي ديال هاد الكونستانت الخامسة في الفونكسيون. سو من يكري لنا التمبليت كيسد تتحبس الفونكسيون تما تيتسدو وتيبدا في الكورنت شيت. انا شنو غادي نديرو هاد المره؟ غادي ناخدو جيت رانج من 2 حتى ل 13. هنا 12 هنا 11 هنا 13. علاش 13؟ لانه حسبنا حتى لهنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 13 معلومة اللي كاينه عندي. دونك 13 current sheet get range من الثاني، يبدا من الثاني من هذا ويمشي حتى المعلومة 13. هنا بناء على هذا الاساس خاص يكون البي دي اف صحيح، يكون المعلومات كلها صحاح اللي في التمبليت هنايا باش يكري لنا بي دي اف ويسيزي لنا الفاليوز يحطهم لنا في البي دي اف ويتصاوب البي دي اف هذا. يعني بعبارة اخرى هذه كتكونفيرتا البي دي اف. فوالا دونك الفونكسيون الثانيه، دونك سالينا هاد الفونكسيون سالات هنايا، هاي تفتحات هنا وسالات هنا سديناها، وهنا غنبداو فونكسيون ثانيه اللي غادي نكريو فيها البي دي اف في الفولدر. دونك المعلومات اللي غادي نحتاجو باش نكريو البي دي اف في هاد الفونكسيون هادي غنحتاجو الاوردر ديت، الاوردر اي دي، الاس كيو، الفول نيم، فون، سيتي، شيبين ادريس، فون، برودكت نيم، برودكت فاريانت، كوانتيتي، اماونت، توتال شارج. فوالا هادو تيبقاو كونستانت. دونك في البودي البودي ديال البي دي اف خاصو يكونفيرجي لنا هادشي يحطو لنا في البي دي اف. دونك شنو المعلومات اللي ياخد؟ دونك هادو كلهم راه ديجا هادو هما الاي دي ريبليس تكست بهذا باوردر ديت. دونك
في التمبليت ديالي كنبقى نكوبي هادو تنحطهم في التمبليت ديالي. دونك عندي هنا الاوردر ديت فهنا تنحط الاي دي ديال الاوردر ديت، يعني يجيب لنا المعلومات ديال كل كلاينت من هادو، كل الكاستمر ديالنا يجيب لنا المعلومات ديالهم ويحطهم لنا هنا. الفيرست نيم، الاوردر ديت، عندنا الاوردر اي دي، الاس كيو ما نستعملهمش انا هنايا، الا بغيتي تضيفهم مرة تضيفهم دير الاوردر اي دي زيدو هنايا، ولا الاس كيو تا هو بغيتي تزيدو في الانفويس ماشي يهمكش، المهم راه كاينين هنايا. الفيرست نيم حتى هو اونتر غيومي تنحطو حتى هو هنا في نو اي برينو الفيرست نيم، و التليفون اللي هو الفون. وما هادو ضروري الاي دي هاد الاي دي كرييت بي دي اف هادو خاصو يكونوا مطابقين مع هاد الاسماء هادو الاي ديز، يعني كي ريبليس تكست. هادو فين كاينين عندي، هادو راه كاينين، هادو هما الهيدلاين ديال الانفويس جينيراتور. دونك هادو تكونوا هما هادو تقريبا، ماشي تقريبا اكزاكتلي. شيبين ادريس، برودكت نيم، مهم هادو هما البودي يدير لي ريبليس ديال هاد البودي هذا من هنايا البي دي اف. دونك عندي جوج ديال لي كونستانت، في ثلاثة ديال لي كونستانت، أربعة عفوا ديال لي كونستانت هنايا. عندي التمبليت الكونستانت الاولى خاصة بالتمبليت فايل اللي هي هادي تمبليت فايل equal doc file make copy من template folder، يعني يدير كوبي من هادي تيحطهم هنا، تيصوب دي كوبي على حساب العدد ديال لي كليون، تيصوب دي كوبي تيحطهم هنا في هاد temp file. كي دخلتي ليه راه تلقاه خاوي حيتاش تيتكرياو انفو تيتكريا البي دي اف تيتمسحو باش ما يعمرش. هو كلوز فور ايتش. هنايا غادي نشرح الكونستانت تانية تومب دوك فايل، يعني دوكيمنت اب اوبن باي اي دي تمبليت فايل جيت اي دي اللي هو هذا الاي دي ديال تومب فايل دوك فايل اي دي ديالها. دونك في كل اي دي من هادو من الاي ديز غادي نديرو ليهم open temp file لقيت الاي دي ديالهم. ثم عندي constant body temp file doc file temp doc template، يعني الدوكيمون فايل لقيت body، يعني يجيب لنا البودي ديال هادي كله، وغادي يكري ولا كونفيرتيها البي دي اف. دونك بقى تومب دوك فايل سيف اند كلوز، يعني تتسيفا وتتسد، و كونستانت تانية بي دي اف كونتنت بلوب template file get as meme type dot pdf. اللي انت هو اخوة راه ماشي name، راه meme type pdf، و pdf folder create file في البلوب من الكونتنت set name pdf name
التمبليت فولدر يمشي له يدير ريموف فايل في التمبليت فولدر، يمسح باش ما تعمرش التمبليت فولدر هادي. ما خصو يكري كوبي، كل مرة يكري كوبي من هادي يحطو هنا، في كل كوبي تيرومبلاسي هاد الايديز اللي خاصين بكل كلاينت. هاد المعلومات هادو خاصو يرومبلاسيهم على حساب العدد ديال الانفويس. غادي يهز هاد المعلومات كلها وغادي يصوب يكري كوبي من هادو يرومبلاسيهم في هنايا باش يكونفيرتي هادشي كامل ديال هاد الانفويس ديال هاد الناس هادو، يكونفيرتيهم كاملين لبي دي اف فولدر. ولكن غيتكري انفو يتكريا في كل مرة تكريا بي دي اف فايل. شنو تيوقع؟ الكابي اللي تصوبات ديالو هنايا تتمسح وكيبقى هذا كلين، ديما كلين، والبي دي افز ديالي تيتجمعوا هنا. نديرو سيف ونمشيو نشوفو واش السكريبت ديالنا خدام ولا ما خدامش. بقات حاجه غادي نديروها، غادي نكريو واحد البوطون باش اون فوا تبرك عليها وتكليكي عليها غادي يكونفيرتي هادشي كامل، شحال ما كان تا 1000 2000 3000 10000 فغادي يكونفيرتيها كلها البي دي اف بكليك وحده. هو كيبقى يكري اوتوماتيكمون، كيجينيري لك لي فاكتور ديالك بكل سهوله بكليك وحده. انت خاص غير الداتا تكوبيها هنا كوم الفو، الا كان شي ايرور غادي يطلع لك هنا. دونك حنا غنديرو التيست والديمو غير على هاد جوج. اخوان مبغيتش نطول الفيديو بزاف، دابا 4:30 عاد باقي المونتاج وهذا. جو بونس نكمل الفيديو بعدا في التسجيل ونشوفو المونتاج الا قديت عليه هو هذاك، مقديش نرتاح حتى نكملو ان شاء الله. مهم فيديو راه موجود و هذا مكان نكملو نكريو البوطون. فالبوطون كيفاش نكريوها؟ فعندي هنا insert drawing، وغادي نرسم بوطون شيب. ما نشوف هاد الشيب هذا، نصوب البوطون ديالي، نحط فيها تكست، كري ولا كري فاكتور. ويا كريت انفويس. نحاول نكبر هاد التكست، نكبرو. عندي هنا كل الامكانيات اللي انا نديزايني بها البوطون كيف ما بغيت. نختار اللون ديال البوطون gradient، نديرو هذا وبيا هذا more bloat control center نزيد نكبر شوية. ساوند سنتري. ناخدو بيض غيكون احسن.
فوالا هي البوطون ديالنا موجودة دابا سيف اند كلوز. فوالا هاي البوطون ديالنا نتحكم في السايز ديالها ماشي مشكل دابا. هاي البوطون ديالنا موجودة دابا. اللي بقى هو نلانكيوها مع السكريبت ديالنا اللي صوب. كنكوبي السمية ديال هاد الفونكسيون هادي حتى لهنا، كابي تنجي كنلانكي البوطون. كليكي بلا ضغوات، كليكيتي نيشان فوق منا راه بلا ضغوات كاين 3 نقيطات هما تيبانوش. نديرو ايديت ولا اساين سكريبت، ساين سكريبت ونديرو بيست. اوكي سوا بقى نتيستيو. فوالا نشوفو يخدم سكريبت. هو رانين سكريبت. بوم فوالا اخوان، ها هو لي بي دي اف ديالنا ديال هاد جوج لي كليون 683 و 684. سويق محمد وسعيد سحيل هما هادو. بكليك وحده كيتخيلنا البي دي اف. رائع جدا، ديزايني مزيان، كل حاجه محطوطه في بلاصتها. داكشي بروفيسيونيل و باقل جهد. فوالا اخوان هادشي اللي كاين. الا عجبكم الفيديو متنساوش لايك كومونتير بارطاجيو مع صحابكم. الى اول مره غادي تشوف لاشين ولا الفيديو ديالنا سبسكرايب باش يبقى يوصلك الجديد ان شاء الله. اخوان كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا حتى لهنايا. وبقات حاجه وحده اللي هي كيفاش نتشيكي هاد الدوسي هذا اوتوماتيكمون باش مبقاش كل مره نجي للدرايف ونشوف. فهاد اوتوماتيكمون يباسيني من هنا نشوف get pdf files. اكتب اي حاجه انت. انا غادي ناخد هاد اللين هذا ديال هاد الدوسي كله اللي فيه البي دي اف. فين تيجيو هنا نمسحو هادو باش نعاودو الديمو مره اخرى. قلنا ناخد هاد اللينك هذا كابي وكان لانكيو هذا كنسيليكسيونيو السوليل كامله ولا هاد الوسطاني الكتبه. فوالا انسيرت لانك هو هذا ولا كنترول كي بيست لانك هنا بيست ابلاي. فوالا نبدلو ليه اللون باش يبقاش ازرق. لو صفر مثلا باش يبان مزيان. فوالا اون فوا تحط الكيرسور على السيلول فتشدك مباشرة البي دي اف. نعاودوها كتحط الكيرسور هنا غير تحطو ولا تكليكي تطلع لك الدوسي ديالك باش تكليكي وتشدك مباشرة البي دي اف ديالك فين كاينين. هما هادو نكري اولا نكري لي برودوي ديالي لي كوموند ديالي نكري ليهم بي دي اف. فوالا تنجي هنا مباشرة تبداو تطلعوا ليا واحد من ورا واحد بسرعة وبسهولة. فوالا هادشي اللي كان الاخوان. يلا see you guys next ان شاء الله في فيديو ثاني بمعلومات جديدة وحصريين. هو السكريبت غادي نلقاوه لتحت. الا خصكم شي حاجه خليوها في كومونتير. ما تنساوش لايك ودعمونا بالبارطاج ديالكم وخا كلمات تشجيع ان شاء الله باش نافونسيو اكثر ديما جديد. يلا سيو.